السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الدراري الدريات بخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم نهار سبيسيال ولا بليتو غدا ان شاء الله نهار سبيسيال، ولكن صراحه خسرت واحد الحاجه. المهم دائما كنت كنقول اللي غادي نسافر بها وغي سهل لي الله ان شاء الله نسافر فيها على برا المغرب، غادي تكون في شكل ونكون اكسايتد وداكشي، ولكن كيقول لك المشاكل ولا تاتي فرادى. داكشي علاش غدا ان شاء الله المهم عندي لو فول، وحتى النهار قبل من لو فول جاني حرق ديال الدار. كنت متردد بزاف باش انني نفلوغي ولا لا، كيفاش غادي ندير مع دو فاليز والثقل ديال الباكاج وكيفاش غادي نشد التليفون. مي فينالمون قررت غادي نفلوغي ان شاء الله وغادي ندير لكم فيديو. لا عليه. المهم هذه الوحده ونص ديال الليل، يلا سميتو سالي تجميع ديال الحوايج وكلشي، ونصور هذا الفيديو وغادي تشوفوا كيفاش غادي يطلع. وهذا اول فلوغ ديال ترافلين ان شاء الله، وثاني فلوغ غادي يكون في الشين. سي تيوند ونشوفوا غدا ان شاء الله في الايروبور. تشاو. ايوا المشاهدين، وقفنا نرتاحوا شويه في محطه استراحه انا ويعني زار شي كلمه خايله زار الوداع. اخويا كنتمنى لك سفر ممتع وطريق السلامه. نزار كيحشم مع مروفات في الكاميرا داكشي. نشوفوا في الايروبور. حاليا المطار محمد الخامس، ان شاء الله نمشيو نديرو دابا لونغوجيسترومون ديال الباكاج. 12 جوج دقائق دابا تقريبا، باقي واحد 40 دقيقه ان شاء الله على لونغوجيسترومون. عندنا ان شاء الله الفلايت مع 3:30 تقريبا. ايوا حنا جالسين غير باش ايوا حيت عندنا دابا ضروري ناخذ كينه. ايوا جينا نشريو سندويشات من هنايا. انا ريا خوتي زميله، راكم عارفين ديال المطارات كي داير خربيقه بحال هادي. هذا ساندويتش ب 43 درهم. دابا يلاه داروا لابيل الفلاي ديالنا ان شاء الله باريس شاركو تعطلات كاين رفع مع 54 نقلب. هادي دابا 4:29. المهم استغلينا هاد الفتره دروكا بحال تقريبا الباسبور كاع ماشي، وجيت نصلي درنا لو كوموند ان شاء الله. فاينالي الافلام ولا في البلوغات ديال الناس ديال برا كيبينوا لك اكثر بار كونطري عامره الزهاء. Mesdames, Messieurs, bonjour. Votre attention s'il vous plaît, afin de faciliter l'embarquement et de permettre un départ dans les meilleurs délais, nous vous demandons de positionner uniquement vos valises, cabines et bagages. Indiquez le masque sur votre visage. Place the mask over your nose and mouth. صراحه داك اللقطه باش كنطلع الطياره يا سلام، صراحه والله ما تخلعت واخا اول مره. الحمد لله كانت زوينه والله، اكسبيريونس واعره بزاف بحال داكشي ديال العوانيات والتخربيق. جاو لنا شي لعيبات انا يسحب ليا الماكله طلع اجو بيان سور عن الخلوي. اللعيبات شنو هي كربون بحال هكا. المهم امبوزل بالنسبه للدراري صعب باش يتلاعبوا فيه حتى حنايا مادام في الطياره. فينالمون جات الماكله والماكله ديال فرنسا واش مزيانه. عندنا هنا حلوه، سلطه، خبز، فروماج، وهنايا بلا برينسيبال جو دورانج، وهنايا الماء.
واحد هو اللي كرم الماكله ديالو، الحمد لله والشكر لله. لي طفالي التليفون في الطياره في الفول الاول، وصلنا الحمد لله داخل لباريس. رحنا دابا في الايروبور ديال الشارل دو غول، كنتسناو ان شاء الله نبقاو بالنسبه للفول ثاني، وراني حاط التليفون كيتشارجا. كبير صراحه الخبر كومون بين المغرب وباريس، الزحام وكلش تبارك الله في الجوج. الحمد لله وصلنا على خير وخير لبودابست. نمشيو دابا نجيبو الباكاج ديالنا باش نقلبوا على الطاكسي درايفر ان شاء الله. حوايجنا دابا خاصني نقلب سميتو على الشيفون، مازال كنقلب عليه ما لقيتوش، قال لي راه على برا مازال ما لقيتوش. مازالين كنتسناو مستر كارولي هنايا. الحمد لله على نعمة الواتساب، كاين اللي يجي لينا. A few moments later. يلا دخلنا دابا سميتو الشومبر ديالنا. صراحه بزاف ديال العيا، بزاف ديال التماره. تلاقيت لي زعمي ديالي اللي ديجا كانوا سبوني هنايا، صراحه عاونوني بزاف، وراوني راه الشومبر ديالي فين. جيت حطيت الباكاج ديالي، ها هو كلشي هنا. المهم هنا كاينه ناموسيتي، هنا ناموسي ديال الدري اللي معايا، هنا كاين بيرويات، كاين البالكون. دابا يلا غادي نبدل الحوايجي نقاد اموري. باغي ان شاء الله نركب الروتور ديالي وفي بحال نقدر نتكونيكتا، ايوا نرتاحوا شي شويه ونعسو ونشوفوا مع شنو غادي ان شاء الله. سو كان هذا هو الفلوغ، كان فيه بزاف ديال التماره. اكثريه ركزت على انني نبين كيفاش كيدوز السفر، شنو كيفاش تركب في الطياره كذا. بالنسبه لي اول واحد كيركب اللي هو بحالي انا، ماشي بحال اللي مولف مثلا يسافر غيجي دابا هادشي بايخ وعادي. ما بالنسبه لواحد بحالي يعني اول مره كتكون تجربه في شكل. المهم حاولت نبين داكشي. المهم كان هذا هو البلوغ، نعاود نقولها، نمشي نعس بحالي ونخليكم على خير. تشاو. السلام عليكم. مادام كتشوفوا هذا الفيديو هذا كيعني راني دابا حاليا كنفلوغي في لا هونغري، ولا راني في المطار دابا ان شاء الله. المهم we got it baby, yes we're going to Hungary ان شاء الله. المهم راني دابا راه فيها ان شاء الله. تشاو.